لو موند اليوم تقلب وبرشا حاجات قاعدة تصير، دي تاكتيك دي بلان موفمون لازمهم تفسير من غير ما نطول عليك ليكسبليكاسيون. لازم شوية كونسنتراسيون باش تفهم لا شونسون، دونك باش تفهم لو بروسيسوس ولي زيتاب بيان. فهمك لا استراتيجي في شارك تاع الفيني كلان دابور باش نحلل لك وفهمك لا استراتيجي. نرجع بيك ونهزك الدومين لا بسيكولوجي، نرجع بيك ل 1950 يا في كندا. دي اكسبيريونس دونجوروز ميز او بون بار لا سي اي. جيبو ناس في بلاصة كيف لوبيتال بسيكاتريك يطبقوا عليهم دي ميثود دو تورتور بسيكولوجيك. اكسبيريونس توصل توصل الانسان للهبال، لافاج دو سيرفو لا بريفاسيون سونسوريال. ويجيبو دي سبيسياليست دي نوروبسيكولوج على لي باسيون يطبقوا لا ميثود تاع لي زيليكتروشوك. كالدون كالريزولتا الانسان يحطمو نفسيا، يحطمو له روحو وافكارو ويدمرو داخليا عقليا. ما عادش يريزوني خاطرو تحت الصدمة، والقدرة متاع الفهم والتحليل تعود منعدمة. يولي يقبل حاجات فيها الحالة النفسية، حاجات كان يرفضها قبل في الحالة العادية. برنامج متكامل يقودو ايوان كاملون، بروغرام تاع لافمي فينونسي من البنتاغون. واليوم الحكاية كبرت وتوسعت لا تيوري، الموند الكل ولا تحكم في ساتيغافي. ما عادش يطبق كيما قبل كان علي باسون، اليوم ولينا نشوفوها تطبق علي ناسيون. نظرية علم نفس دخلت في الاقتصاد، قبل طبقوها على الانسان اليوم يطبقوها على بلاد. نظرية طيح الشعوب والبلدان بالكاو، تولدت في اليونيفرسيتي تاع شيكاغو. نظرية تقلب حكومات وتطيح بلدان بقيادة ليكونومي سميتو فريدمان. اون ثيرابي دو شوك يطبقها دي بروفيتور، تحكم البلاد بيكونومي بازي سور لا بور. نزيد نتعمق فيك باش تفهم الحكايات اللي صارت، لازم تفهم الرأسمالية المبنية على الكوارث. نظام يستغل اي كارثة تصير في العالم، تحب الفوضى والعالم ما تشنج ما تحبوش يكال. تسيطر على البلدان كي توصل تخوف الشعب، يدخل في الليتا دي شوك وتدخل فيه الرعب. هي تخلق المشكل وهي اللي تعطيه الحل، وتطبق عليه السياسة اللي كان يرفضها قبل. يزينا من التيوري كنهزك الارض الميدان وين تطبق لا تيوري تعمل دون فريدمان. نرجع بيك لشيلي في 1990، نحكي لك على الكوديتا اللي تخدم في الكواليس. اياندي ربح في ليزيليكسيون، صوتوا الشعب واختاروا يكون له بريزيدون. صلح البلاد وجاب une nouvelle stratégie، عمل لا ناسيوناليزاسيون دو ليكونومي. لو بروبليم سي كو السياسة تاعو كانت حساسة، قلق مصالح الشركات الامريكية الخاصة. دونك لو بريزيدون يكسب اعتذار دولسية باش يهلك تقلب البلاد وتصنع دي ديكار. ديستابيليزي ليكونومي وطبق التخطيط، والنتيجة الشعب يهيج والبلاد تدخل في حيط. ويصير الانفلات الامن ويصير الغراب، العباد تخرج تعيط في الشارع بالالاف. والتخريب والشغب اللي عملوه لي ميرسونير يعطي المبرر للانترفونسيون ميليتير. وهوني يطبق ويبان لو بلان اللي كان كاشي في 73 يصير الكود ديتا بقيادة بينوتشي. يشد الحكم وياخذ الكونترول، يحط الشيكاغو بويز كونترول المونوبول. الشيكاغو بويز est un groupe d'économistes يتبع ميثود فريدمان والبارات تاع لي كابيتاليست. وفي الليست يحطوا ان نوفو بروغرام ايكونوميك، ما يخدمش البلاد يخدم المصالح تاع الامريك باش تسيطر على الشعب ويحكم بلا ديكتاتور. ما تخليهوش يفكر ويستعمل سياسة لا تورتور. بعد الشوك تجي لا ثيرابي بالاقتصاد، قرارات تجوع العباد وتزيد تهلك البلاد. عملوا لا بريفاتيزاسيون دي زونتربريز بوبليك وسبريسيون دي تاكس لامبورتاسيون. تابع لا تاكتيك وريزولتا كثر الشوماج وطلعت لانفلاسيون. وصلت المعدل 375%. لو بلان طبق والبلاد ولات سو كونترول، يعيش يحكم في البلاد والشعب وفي السوسول. ونعديك لبلاصة أخرى توا في أرض الميدان باش ما تقولش كلامي نظري قدامك كل شي بان. بعد اللي عملوا بينوتشي في الشيني ب3 سنين ينعاود لو ميم سيناريو بعد في الأرجنتين. هاكو ديتا ميليتير كونتر إيزابيل بيلون، لا تاكتيك والتخطيط كالعادة من البنتاغون. لا بوليتيك أمريكان اللي صنعت الكوديتا بقيادة لي جينيرو على راسهم في الدينار. البلاد تقلبت في 1967 في شد الاقتصاد. الفريدو مارتينيز الشعب نزل تحت الشوك، نزل ما فاقش من الصدمة هو خرج قرارات. في استغل الأزمة بسياسة شيكاغو بويز، طبق لا من ثيرابي لا بريفاتيزاسيون، سوبريمي لي كونترول دو بري. وطلعت اسعار المواد الغذائيه وصارت ازمه في الموارد المائيه. وكثرة لي مالادي وزاد كثر الشوماج، السالير نقصوا 40% في البورسونتاج. وباش تمشي لاعتراضي في شوك استعمل لا تورتور، احكم بالديكتاتور وعمل نيتواياج دي كولتور. لا ميم استراتيجي كل مره قاعده تتعاود، يجيبوا نظام جديد في بلاصه النظام البائد. البلان طبق البلاد ولا سو كونترول، يعيش تحكم في البلاد والشعب وفي السوسول. التاريخ يعلمنا والارشيف معبي دي ستوك، معبي دي زيكزامبل تاع ثيرابي في شهر. البلدان تتبدل مي تقعد لا ميم تكتيك، كان نفس الميثود تطبقها في اليونيون سوفيتيك. غورباتشيف جاب une nouvelle stratégie, une transition progressive vers une social démocratie. économie بين الكومونيزم والكابيتاليزم، بين السوق الحرة
والبارتين تاع الماركسيزم وكالعادة كالبلدان الاخرى لو ميم ريزولتا خدمة في الخفاء وكونتاكي تاع كوديتا كالعادة حكومة جديدة تاخد كونترول عام 91 بوليس يعطي يوصل للبوفوار يدخل سياسة جديدة ليكونومي دو مارشي بوليتيك ايكونوميك خلت البلاد باراليزي سر الشوماج والكريم اورغانيزي البلاد ولات تخوف ما عاد سيكوريزي لا كونسوماسيون مويان افي شوتي 40% تحت خط الفقر وصلوا يعيشوا 140 مليون لي سالير وصلوا يصبوا بعد ديما ترو تار الشعب تحرق البلاد شعلت فيها النار الور موني يقف يتحرك لو بارلمون يعمل استفتاء وياخذوا لا ديسيزيون سي بون نحي صلاحيات لو بريزيدون بور السياسي لازم يبعد على الجوفرنمون ديسيزيون من بعد كان عندها دي كونسيكونس يالتين يديكلاري ليتا ديرجونس يطبق لا تيرابي دو شوك تاع ميلتون فريدمان يجيب الدبابات ويقصف البرلمان البلدان تدخل في الشوك ديما بلا مي فاسون الشعب يخرج يعيط يسقط لو بريزيدون والعباد تهبط للشارع باللي مانيفيستاسيون يموتوا برشا بالكارتوش بوقت لي زارستاسيون سي اس تيالتين دعمها البنتاغون كان فما تنسيق مع بيل كلينتون ومن بعد بيان سيغ كوم سيتي بريفو بوليسيالتين يوصل للبوفوار ابسولو كيفو كل يقبلوا يطبقوا نفس السياسة خلص القطاع العام ويجيب الشركات الخاصة يبدل البلاد من الكومونيزم للكابيتاليزم نفس التخطيط يطبق ديما نفس الميكانيزم ما فماش ديفيرونس ديما لي ميم كونسيكونس كثرة المشاكل وطلعت لا فيولونس سياسة رأسمالية دخلت البلاد في حيط 80% دي فيرم روس وصلوا عملوا فايت سر الشوماج المشاكل والبوفرتي 70 ميل يوزين دي تافي فيرمي لو بلان طبقوا البلاد ولا سو كونترول اللي يعيش تحكم في البلاد والشعب وفي السوسول اليوم لا ميم تكتيك تطبق في لا تونيزي لو ميم سيستيم دو جو لا ميم استراتيجي نفس التفكير نفس العملية نفس التخطيط ونفس الآية دي الخفية الشعب ناقم على السياسة اللي تسير البلاد سرقناها بالعباد البلاد تحكم على الفساد يستغلوا الانسيدون اللي صار في سيدي بوزيد لتطبيق مخطط الثورات على المدى البعيد ويستغلوا لي ميديا هوني لتهويل الأمر الشعب ما عادش يتحمل الشعب ناقم ومدمر وكمل بالفيسبوك ودي في بروفيل ومعلومات حاجات في تونس ما كانش تحكيها القنوات ان بلان منظم وتخطيط ياسر بارع تكنيك تخلي العباد تخرج للشارع وهوني تعدوا طبق الدوسي ان بلان طبق الاستراتيجي اللي تشعل لا ريفوليسيون باش الشعب يثور بيان سور لازم يموتوا عباد ملتصقة بالتنسيق مع السيا والمصاب بقى الناس فوق السطح اون بال دون لا تيت توصل تهيج العباد وتطير رئيس البلاد اون فيت لو بلان طويل هادي لا بروميير بارتي باش السياسة ما تبانش عامل لها انستيزي فازي قول في الميديا ثورة نعملها البعزيزي هو البطل اللي دفتر لو بريزيدون تاع تونيزي وخرج الرئيس اوردر من اليهود من بعد ما صار تنسيق مع امين ال سعود كيما صار في تشيلي بينوتشي ياخذ البوفوار في تونس ياخذ القيادة الجنرال رشيد عمار بالتنسيق مع السيا ورموز النظام القديم مبدا بسياسة التقسيم تحت سياسة التعتيم كل شيء في الكواليس بتخطيط مستوى عالي البلاد تحرك فاهدين مدخل بأمن تالي وتوا الجو تهيأ باش طبق الاستراتيجي اللي صار في الجيني والارجنتيني طبقوها على تونيزي دونك نرجع بيك للوبيتال بسيكاتريك فكرك بالميثود الدكتور بسيكولوجيك وقلت لك للانسان لازم يحطموا نفسيا يحطموا له روحه وافكاره ويدمروا داخليا عقليا ما عادش يريزوني خاطروا تحت الصدمه والقدره متاع الفهم والتحليل تعدموا العدمه يولي يقبل حاجات في هالحاله النفسيه حاجات كان يرفضها قبل في الحاله العاديه بار اكزومبل يقبل حكومه انتقاليه ولا باص ميليتير ولا مساعده دوليه بيان سور ما يصير هذا الكل الا تحت الشوك لازم الشعب يبلوتيزي بسياسه خاطر كيف لا دراغ الدم فاصلي توا بدا طبق التخطيط خلي العباد تحت الشوك والبلاد تدخل في عيد لازم تنشر الفوضى والانفلات الامني باش الشعب يقول نظر اي واحد اليوم يحكمني واللي ميديا مونسونج تخليه يبلوتيزي واللي همه الوحيد البلاد ترجع سيكوريزي بيان سور ما لازموش يخمم بعده على السياسه دخل فيه الرعب والشوق تاع القناصه رصاصه يا مواطن رجايه في راسك وبعد في اللاتينو يجيبوا العباد لابسين ماسك ركزي بيان باش نبوزي دي كيستيون من غير تفسير وحدك انتي باش تلقى لا كونكليزيون علاش في الوقت هذا بالذات كثروا الميليشيات العباد يدور بالسلاح اللي يشدوا في البراجات في وقت الناس تموت والثوره ماشيه للناس البوليسيه باللي كاس تنهب تسرق وتكسر ومن بعد في الاخبار في القناه الوطنيه يقولوا لنا شادين عباد وعصابات ارهابيه علاش في الوقت هذا بالذات والوضع مازال سخون هكاكا كوم باغازار تحرق لنا السجون هكاكا صدفه تهرب المجرمه الكلوشرات تكثر البراكاجات نلاها بوسرقات هكاكا كوم باغازار يصير الانفلات هكاكا يكثر القتل والحرب بلا عروشات وانسحاب الجيش وقوات الامن والبوليس هكاكا جانا زهر
ماهوش تخطيط في الكواليس. en plus المناطق اللي انسحب منها حساسة تخليك تفهم حاجة هوني في لعبة السياسة. في السياسة ما فماشي حاجة اسمها صدفة، لازم كله تخطيط باش الشعب يعيش الصدمة. وتوا زرع الفتنة بين المشاكل اللي حاصل، لازم الشعب يبقى ثاير والفوضى تبقى متواصلة. وباش الشعب يهيج اعمل حرب على الاسلام، اعمل حرب على مستوى وسائل الاعلام. جيب مفكرين كيف امثال طالبي، مرة يسب السيدة عايشة ومرة يتم صحابي يتقول على النبي وما يستعرفش بالسنة، لا يعرف علم الحديث، لا يقرأ القرآن بالغنى. وزيد جيب حاجات كمسلم تضرب ايماني، وزارة الثقافة تجيب فيلم تاع نيد الفاني. وزيد ياخو صدى واسم كبير في الميديا، سيب تبلي قولي شنو تتوقع الريزولتا. ما تحيرش هاني فسرتك لاستراتيجي، فسرتك لي بروسيسوس الكل تاع لا ثيرابي. حارب على المقدسات وانسوتي لا ريليجيون، لو سول بوت هو سي بروفوكي لي جون. العباد كي تشوف الاسلام يتصاب تهبط للشارع، قلت لك برنامج بالكامل تخطيط ياسر بارع. على بروف شفنا البوليس السياسي بلحية ديكور، بنت تعيط في الشارع وملاصقة اللحية بالكولفور. مانيبيولاسيون تصنع المظاهرات وازدحام مع البوليس باش يصير اعتقالات، تخلي الشعب تحت شوكة صار مطالب الانتفاضة. دونك بأي طريقة اللي لازم تصنع الفوضى. بيان سور البلان هذا لازم اعلام عميل، لازم يطبق البلان والاجندة تاع اسرائيل. دونك بلا نقاش لازم يكون اعلام ماسوني، قناة فضائية يدعمها بيرلسكوني. بالدعارة والفساد تعبر على غسات لامبير ميدياتيك اللي نسميوها ميدياسات. بدت الاعلام وعقلية ليزيطاليان، سيستم اعلامي جديد مع لي زاني 80. وفي عصر لي بروغرام ايدوكاتيف، وجاي عصر العراء واللي بريزيرفاتيف. يزون ديزابيل لي فام ما تشوف في الاكران، ما عادش تفرق بين لي ميديا ولا بروستيتيسيون. دي غرو مو دي بلاك وبرامج بكلام زايد، يصنع اعلام عميل اعلام ماهوش محايد. حكيت لك هكا باش تعرف الاشياء اللي نحكي عليها، باش تعرف شكون تتبع وشكون اللي مول فيها. دونك نرجع بيك لسياسة الفوضى والفتنة، الاعلام العميل والبرامج اللي هلكتنا. كيما قلنا لوبجيكتيف لازم الشعب يبقى هايش. دونك شكك في الاسلام وحارب المناهج، تجيب دي زانيماتور الكل علمانيين، قسم المسلمين وزيد تستهزأ بالدين. تعمل دي بروغرام تشكك في الهوية الاسلامية، تدعو المغرب كبير ودولة بربرية. حرب اعلامية تفصل الدين عن السياسة، وفي دين 27 القرآن نحي والقداسة. يوصل بهم الجهل توصل بهم الجرأة في الميراث، يحبوا يساويوا بين الرجل والمرأة. في الفقه والشريعة المفاهيم عندهم منعدمة، يقول لك اعتقدي وممنوع تصلي في الخدمة، صلاتك خلاها في الدار بعيد على سياسة الدولة. المرأة كي تعري سرها يقولونا ماهوش عورة، تبروفوكي ناس تهبط للشارع وتدفع الدين. في وسطهم برشا بوليسياسي مندسين، وتكسر الفيولونس وتصير تجاوزات، ويصوروا المصلين تعيط في المظاهرات. وبعد في الجرايد الصحافة تحل الباب، تحل صفحات الحرب على الارهاب. على مدى اسابيع تلقى نفس العناوين، اعمال ارهابية يقوم بها ملتحين. صفحات تحكي على العنف وعلى الازمة المتصاعدة. تونس في خطر، تونس تهددها القاعدة. وما نساو الشمس افلام وموزايك افلام. الاسلام في البلاد هو اكبر بروبليم، يحطوا الشعب تحت الشوك يخافوا بالتيروريزم. يقولوا له طيح الاقتصاد وضرب التوريزم. البروسيسوس يسمى شوك ايكونوميك، فما مشكل دونك لازمنا انوفال بوليتيك. البلاد فيها كريز فيها ازمة اقتصادية، دونك لا سوليسيون هي مساعدة دولية. لازمنا مساعدات من الفامي والجويت، سينون لي زونتربريز في تونس تعمل فايل. لاسويت تاخذ قروض من لا بنك مونديال، واعانات من الفون مونيتير انترناسيونال. تحصرنا باليدات وتغرقنا بالارجون، ما عندناش حتى ان بون بروغرام داجوستمون. وقبل ما تاخذ قروض والاعانة المالية لازم نصحح على الشروط ونسيني الاتفاقية. ما نستحقش نتعمق نعطيك اكسبليكاسيون، صحح على سوبريسيون دي تاكس الامبورتاسيون، وتحل السوق الحرة وتتبع النظام. توسع القطاع الخاص على حساب القطاع العام، وتقضي على الشركات التونسية وتخدم مصالح الشركات الأجنبية. على تيرم باش يكون فما دي كونسيكونس، باش يكثر الشوماج وتطلع لا فيولونس، وباش يصير فينا كي يكملوا بهالبوليتيك اللي صار في الشيء الأرجنتين واللينيون سوفيتيك. من النقطة هذه فصل لك لا فيزيون، نفهمك على صارت لي ريفوليسيون، نفهمك التخطيط على صارت الانقلابات، نفهمك الاستراتيجي وسياسة قلب الحكومات. قبل ما نبدا دابور لازم نظرة شاملة، تحقيق معمق باش تفهم الحكاية كاملة. العالم اليوم تحكم فيه جهة واحدة، ومن فوقهم على راسهم الولايات المتحدة. تسيطر على العالم سياسة خضر كيما البنج، تلعب بالحكومات كيما تلعب بالشطرنج. نفكرك في جورجيا عيد وحشي فيغ لافي، في شيلي انتي تعرف شكون اللي طاير بينوتشي. ونفكرك شكون اللي طاير شه تاع ايران، وبعدو في الفلبين وشرف في باكستان، موبوتو في الكونغو، وسيمو زاني كاراغوا، مع شاوشيسكو في رومانيا، وريكا في
في بنما. نزيد نتعمق بيك في السياسة الامريكية باش نفهم اكثر الثورات العربية. قلت لك الامريك هي اللي تكوموندي الموند، كالكو سوا بالاقتصاد بالرشوة ولا لي بومب. الطريقة حتتبدل ما يهمش ليسونسيال، ما يهمش المهم دوميناسيون يونيفرسال. سياسة الدوميناسيون تعدت بثلاثة مراحل، كل مرة عصر جديد يخلف العصر الراحل. لازم تفهم سياسة الدوميناسيون، كيفاش تصنع عدو يبرر لي زانترفونسيون. لازم تصنع عدو يبرر التدخلات، يبرر لي كوديتا تغيير الحكومات. نبدالك باللي طاب نيميرو 1 فما بيان. افهم سياسة التخطيط عند لي زاميريكان. العدو الاول كان اسمه الشيوعية، الغران دونجي اللي يحدد المصالح الامريكية. باللي ميديا مانيبيولي لوبينيون بوبليك، لي كومونيست يحدوا الامن تاع لا ريبوبليك. والبوبولاسيون تحفل لامبوسكاد. انا شفنا كل شنو صار في لا غير فورواد، لا كريز دي ميسيل في كوبارتينا في الدين. وشفنا لي كوديتا اللي صار في امريك لاتين. شفنا غواتيمالا في 1954 الكوديتا على اردوز اللي عملته الاستخبارات. في 1981 اصدر على تيغور كوديتا على ياميرو دس في ليكواتور. il a été assassiné في اكسيدون تاع افيون. جبونس هكا راهي بدات توضح لك لا فيزيون. وزيد في 1981 في بنما نفس التخطيط هوني يتعاود في الكوديتا. ومارتو يخلص يموت بلا ميم فاسون. لو بريزيدون يموت في اكسيدون تاع افيون. سي بون هاك فهمت التخطيط والعملية. تصنع عدو يبرر السياسة الخارجية. تحرق الامم باسم الدفاع على الوطن، ما يهمش لا كان الشعوب الاخرى تتدفن. ليتاب لولا فات او ليتاب نيميرو 2 ولي العالم تقلب بتخطيط ياسر دونجورو. وفي عصر العدو الاول اسمه الكومونيزم، جا عصر العدو الثاني اسمه التيروريزم. لونيون سوفيتيك طاح صاي يسكر الباب، حل الباب الثاني باب الحرب على الارهاب. عصر عدو يبرر لانترفونسيون ميليتير باش يولي عندك المونوبول بلانيتير. رجاسكي مستشار الامن القومي الامريكي في 79 بحثوا بمخطط تكتيكي باش يضاعف القوة والجيوش الشيوعية. جاي يدعم حركات الجهاد الاسلامية. بدات الخطة تطبق من باكستان، صناعة الجهاد وقيادات طالبان. سياسة امريكية تعاون في الدفاع عن الدين، تدريب عملاء وتسليح المجاهدين. تخطيط مدروس في عهد جيمي كارتر، صناعة بلادن المجاهد الاكبر. التنسيق مع السياح تم العمليات، واللي دوبلاشون تنسق الاتصالات. وبعد فجر لي تور جمال بالطيارات، عملية خدمة بالتنسيق مع الاستخبارات. اعملها اكسكيوز تبرر لي زعطاك، تبرر الحرب على افغانستان والعراق. باسم الحرب على الارهاب شفنا قداش مات التعبان. شفنا تعذيب في ابو غريب وطيارات تقصف بغداد. الماريز قتلت حتى ديبيبي وشياب كبار. شفنا الفلوجة كيفاش شعلت فيها النار. مي بيان سور لو بلان هذا لازم اعلام عميق، اعلام يطبق الاجنده والمخطط تاع اسرائيل. المرة هذه لازم يكون اعلامي بعد الشبهات، يبعد اتهام على الاستخبارات. دونك لازم يكون اعلام خارج من العرب، قناة فضائية قوية في زعما تتحب. تجيب شخصيات كبار ويكون عندها مصداقية، لازم ما تبانش لي هي صناعة اسرائيلية. تخرج دي بروغرام تحكينا على الموت القادم، خلينا كلنا نصدقوا الكذبة اسمها بن لادن. يتوعد في الامريك بالحرب والتهديدات، عنده علاقة مع الجزيرة يا بخت لها الكاساتير. اون فات لا كيستيون والحقيقة شوية خطيرة. الامريك ما لقاتوش مي تقدر تلقاه الجزيرة. ما تحيرش راني فهمتك شي يصير في الكواليس. نرجع بيك للجزيرة العهد تاريخ التأسيس. عام 95 يصير موقف انساني، انقلاب على الشيخ خليفة الثاني. واللي قام بالانقلاب هو امير قطر الحالي. تقلب على ابوه كان مكالي من تاني، واول قرار بعد ما طير صون بير. الامريك في قطر تعمل باز ميليتير، والقرار الثاني بجمعها اون باراليل. تأسيس قناة الجزيرة ب 70 مليون ريال. الهدف هو ترويج للسياسة الامريكية، ما تحيرش الجزيرة صناعة اسرائيلية. لا بروف اللي ما تعديهوش هالقناة، التطبيع مع العدو وتحسين العلاقات. زيارة امير قطر رد الابي ما عداوهوش في الجزيرة، شفناه كان في التحصيل ونسيت تعطيك معلومة وفكر كان نسيت. زيارة ليبيا مقر القناة في 2008، خبر اخر في الجزيرة ما ريتوش تنشر. زيارة جيمون بيريز للدوحة في قطر والبليغ والدليل يدعم كلامي. زيارة فليمين كروس مركز الدوحة الاعلامي. فليمين كروس لعبة الكل تعرف شنو كان يقول في الدنمارك، كيفاش كان يسيء الى الرسول. معقول هكا يجيبوه في ندوة تاع اعلام، هو يستهزأ بالدين ويحارب في الاسلام. علاش تحكي على المشاكل، علاش ما تحكيش الحل، علاش ما تحكيش على المشاكل اللي قاعدة تصير في قطر. على صفقات الغاز مع الكيان الصهيوني تحكي اللي كان علينا تشبك مشاكل لهوني. حبت تفهم البلان وتركز مع التحليلات، قناة تحب تكبر وتعجج الصراعات. فكر بيان التغطية الإعلامية بين مصر وأبناء الجالية الجزائرية، تشجع التقسيم وتشجع الفتنة على الكره والبرامج اللي تفرق أمتنا. ما تتعبش من زرع الفتنة
شفنا الجزيرة شنو عملت بين حماس وفتح، قناة فضائية تساهم في زرع الفتن. شفنا كيفاش غطت الحرب الأهلية في اليمن، وزيد في العراق في زعم القذاريعة. تأجج حرب الفتنة بين السنة والشيعة. نتعمق بيك ونحكيك أكثر معلومات عليها. المريض يجيبوا نقيب في الجيش يخدم فيها. عقد فهمت السياسة واللعب بالمعلومات. المسار الاستراتيجي في صالح الاستخبارات. تبغاك نرجع بيك للي طاق نيميرو 2. قلتلك سياسة جديدة وتخطيط دونجورو. شفنا دور الجزيرة في اللعب بالمعلومات. في ديسكور تاع بن لادن وصنع القيادات. الحرب على الإرهاب شكون اللي ربح منها ياسر، شكون اللي يحصل البترول وشكون خرج منها خاسر. لي طاب هادي وفات تاع لا ديزانفورماسيون. قالونا بلاد مات بلا فيليسيتاسيون. وتوا وجه العينين الكل واللي كاميرا. السياسة جديدة واللي طاب نيميرو 3. الحرب على الإرهاب وفات تبدلت لا سيتوياسيون. طبق السياسة جديدة سياسة الريفوليسيون. العدو الأول كان اسمه الشيوعية، العدو الثاني هي الجماعات الإرهابية. توا لازم عدو يكمل المسرحية. عدو جديد اسمه الديكتاتورية. حرب جديدة تفرض الديمقراطية. ناس كيخبي واقع السياسة الأمريكية. والبياسيون هنا الإعلام يمشي يقوم بدوره. يبعث لي جورناليست ولي كاميرا يصوروا ويحاولوا وجهة الرأي العام. وانتي تعرف بيان دور وسائل الإعلام. شفنا دور الجزيرة في نقل التطورات. الديميسيون اللي كانت تشجع على الثورات. خطة مستقبلية على الأمد البعيد. واليوم الديمقراطية هي السلاح الجديد. المسلمين ما عادش يناديو بالإسلام، يناديو العديم الخاصي باش تقدمهم القدام. واليوم كي يجي نشوف نلقى شعبي بلوتيزي. المخاخ مازالت واقفة في 14 جانفي. العباد مازالت تقول عملنا ثورة عفوية. فرحانة بالحرية بتاعتي بالديمقراطية. يا مثقف سامحنيش في الديغونج. جيزو للديمقراطية على راحي أكبر مونسونج. واللي يتفلسف وتسبني نورمال ما يهمش. تبعني مالا وجوزباغ ما تندمش. الديمقراطية انت قريتها في الفاك على الأوراق. احنا قريناها في الشارع كل حكم ضربنا بالمطرح. في العراق والسودان احنا قريناها في السجون. وانت قريتها في الحمامات في كاليبسو والجيتو. يا تلعب بالمصطلحات تخلي العقل سجين. تخلي الإسلام يحاربوه المسلمين. حرب فكرية وحرب عقائدية. واللي تحرك في الخيوط هي الأيدي الصهيونية. كيف فهمت هذا الكل توا نكمل لك الشانسون. فهمت اكزاكتومون على صارت لي ريفوليسيون. دابور لازم تفهم السيستم مونيتير. لي مولتي ناسيونال وسياسة لي كارتيل. العالم ما تحكمش فيه الحكومات، يحكم فيه الاقتصاد والأرباح تاع الشركات. والمور تكزون فور جينيرال موتور. كوكا كولا اديداس نايك بيبسي وماكدونالدز. واليوم تعرف باللي اقتصاد أمريكي أثر يأثر بالكريز ايكونوميك. الدولار ضحي عني وأزمة اقتصادية. وزيد المنافسة مع الشركات الصينية على حساب الأمريكا. الصين واليابان طالعين. سيرتو قوة الاقتصاد عند الصينيين. ديريكتومون نعطيك التفسير طول الحوصل. لازم يزعزع المغرب كبير والشرق الأوسط. برنامج متكامل يقودوا ايوان كاملون. بروغرام تاع لارمي فينونسي من البنتاغون.